السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة عم تدير الطيور. الموضوع التناولي هو ما هو علاج التشحم. بزاف الناس يقول لك شاو مرض التشحم. ها خوتي كما مكتوب في الصورة، هذا هو علاج التشحم. هذاك هو المرض تاع التشحم. اليوم جينا بواحد المجموعة متاع العلاج. راح نوري لكم الطائر كيفاش. نوري لكم الطائر لا في التشحم تاعكم. خوتي يكون قليل قليل الحركة، ما يكونش يتحرك بزاف في القفص. ها خوتي، ها هنايا تسيبوه بيض. ها خوتي هنا ماش كاين بزاف، لاخاطش انا خوتي درت لها الدواء، يعني درت لها الدواء وشويه راه في تحسن كبير. خوتي العلاج تاعه واللي تحتاجه هو قفص يكون كبير، يكون كيمن هذا. ها خوتي قفص يكون كيمن هذا ولا خوتي يكون كبير عليه. حاجه الاولى. حاجه ثانيه، كي تبغي دير هذو المجسمات اللي هما العيدان تبعدهم على بعضهم. ها يا خوتي كما تشوف باي العصفور يقعد هكا بيحرق الدهون. ثاني خوتي، مرة تشحم لك تطلقه في الدار تغلق قاع النوافذ وتغلق البيبان وتطلقه فيها، يدور حوالي ساعة ولا خليه ثم يدور يحرق قاع الدهون يطير. ثاني خوتي كاين علاج اخر واللي هو ها هو خل التفاح. خوتي نبين لكم صورة. ها هو خل التفاح، هاو خل التفاح طبيعي تشريه ولا يكون عندك في الدار. طريقة الاستعمال تاع خوتي، ها هو تقبض هذه تقطر فيها 8 قطرات في البيفة تاع الماء، تقطر 8 قطرات في البيفة تاع الماء. علاج اخر ثاني خوتي، ها هو الثوم. انا خوتي يعني ما انا موجود الثوم. ها هي خوتي الثوم تخليه مدة 24 ساعة، تخليه في القرعة. من بعد خوتي كي تفوت تزيد لها 5 قطرات ليم في القرعة. قرعة تعمرها غير على النص ولا تطلق فيه فص تاع ثوم وتزيد له 5 قطرات تاع ليم تعطيه في البيفة. هاي خوتي عطيناكم بزاف الطرق والعلاج تاع مرض التشحم. ان شاء الله تكونوا استفدتوا منا. تبخلوش علينا بلايك واشتراك في القناة. في فيديو جاي ان شاء الله. سلام.